شو الشيء اللي ما بتتخيلي حالك بلاه؟ ما بتخيل أعيش بلا قطعة من جسمي. شيء ما بتتخيلي حالك في احتمالات؟ هي بلا مين؟ music. عضو الجنسي. بلا كيف يعني؟ ما بعرف. مي. food، أكل. فيني بركة بالنسبة بدي شيء الكاميرا. ما بعرف، maybe تليفون. شيء مثل شو؟ sport واهلي وكل اللي بحبهم يعني. الجنس. الاكل. عشو؟ ما في شيء جاي على راسي. AutoCAD. قلبي. عيوني. Like she like a thing. أهلي. العالم. okay. اصحابه ورفاق. ايش بلا الثقافة والعلم اكيد. thank you. والمحبة. thank you. نسوان. هي نتنفس. cameraman. okay.